السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة أخرى فيديو جديد على قناتي وقناتكم شيوة سعاد من قلب كندا. وكنتمنى فيديو اليوم يلقاكم إن شاء الله في أتم صحة وعافية وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله نقدم لكم وصفة رائعة وسهلة في التحضير، عبارة عن أصابع الشوفان أي باغطون، اللي كتحضر بطريقة جد سهلة ومبسطة وبمقادير اقتصادية وفي المتناول. وصفة اليوم يحبوها الصغار وكذلك الكبار، فهي وصفة مغذية وصحية لاحتوائها على مكونات مقوية وبأقل تكاليف وبطعم ولا أروع. صراحة كيجو مقرمشين ولذاذ وبطريقة جد سهلة في التحضير وبمكونات اقتصادية وفي المتناول. وقبل ما ندوزو لوصفة اليوم وكالعادة نتمنىكم توضعوا لايكات بلا يعجبكم الفيديو بطبيعة الحال، وبتفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد، وبالاشتراك في قناتي وقناتكم شيوة سعاد من قلب كندا. وبقوا معايا للآخر حتى تشوفوا معايا المكونات اللي كتطلبها وصفة اليوم وكذلك طريقة التحضير. كيف كتشوفوا معايا في الفيديو، بالنسبة لوصفة اليوم غنحتاجوا المقادير التالية: القليل من الزبيب وكذلك القليل من الكاوكاو أي الفول السوداني، وغنحتاجوا كذلك حبيبات شوكولا، بالإضافة إلى القليل من جوز الهند. أما بالنسبة للبذور فهو على حسب المستطاع وعلى حسب أشنو موجود عندك في البيت. أنا هنا غنستعمل واحد الخليط من البذور عبارة عن زرعة الكتان والشيا وكذلك نوع آخر من البذور، بالإضافة إلى قطع صغيرة من الفواكه الجافة. وما نسوش العنصر المهم في هذه الوصفة وهو الشوفان. وللإشارة بالنسبة لوصفة اليوم تقدري تعوضي المكونات بمقادير أخرى كاللوز أو التمر مقطع طريفات صغار وكذلك الزنجلان، المهم على حسب المستطاع. وهنايا كيف كتشوفوا معايا غناخد مقلاة وغنوضع فيها الشوفان وغنبقى نحرك فيه فوق نار مهيلة حتى يتحمر بعض الشيء، ومن بعد نضيف له جوز الهند ونبقى مستمرة في التحريك لمدة تقريبا 5 دقائق. ومن بعد غناخد إناء وغنوضع فيه الشوفان وجوز الهند وغنضيف لهم المكونات الأخرى أي حبيبات الشوكولا، الزبيب، بالإضافة إلى خليط البذور وكذلك الفواكه الجافة والكاوكاو. بالنسبة للكاوكاو أي الفول السوداني ضروري ما تحمروه بعض الشيء، ومن بعد تضيفوه للخليط ونحاول نخلطوا العناصر جيدا حتى ينسجموا مع بعضهم البعض. وفي هذه الأثناء غنوجد واحد الصلصة اللي غنحتاج فيها 2 معالق كبار ديال الزبدة بالإضافة إلى كأس صغير ديال العسل. وكيف كتشوفوا معايا غناخد كاسرول وغنوضع فيها الزبدة وغنبقى نحركها حتى تذوب، ومن بعد نضيف لها العسل ونستمر في التحريك فوق نار مهيلة حتى يغلى، ومن بعد نزولو من فوق النار. وفي هذه الأثناء ومن بعد ما وجدت لنا الصلصة غنضيفوها للخليط اللي وجدناه من قبل أي الشوفان والمكونات الأخرى، وغنحاولوا نخلطوا الخليط جيدا حتى ينسجموا جميع العناصر مع بعضها البعض. وكيف كتشوفوا معايا من بعد ما وجد الخليط
غادي ناخدو واحد المول وغنوضع فوق منه بابي سولفوريزي ومن بعد نصب فيه الخليط وغنحاول نوزعوه جيدا في جميع الجوانب ونضغط عليه باش يتماسك جيدا الخليط. وهنايا خديت واحد الورق سولفوريزي وحاولت نوضعه فوق الخليط باش نقدر نضغط عليه جيدا ويتماسك لينا عند الطهي، لان هاد العمليه غتساعدنا كثيرا باش نقطعوا الاصابع الشوفان بدون ما تكسر لينا. ومن بعد غنرميهم في الفرن تقريبا لمده 10 دقائق. وفي هاد الاثناء غندوز نوجد صلصه الشوكولا اللي غندوبها في بان ماغي واللي غنوضعها كغطاء فوق الخليط اللي حضرنا ورميناه في الفرن. وهنا كيف كتشوفوا معايا في الفيديو من بعد ما خرجناه من الفرن وغنصبوا فيه صلصة الشوكولا من الفوق وغنحاول نسرحها في جميع الجوانب باش تكون عندنا واحد الطبقة متساوية. ومن بعد غنوضعها في الثلاجة وغنتركها لمدة 10 دقائق حتى يتجمد لنا الشوكولا اللي وضعنا من الفوق. وهنا كيف كتشوفوا معايا في الفيديو ومن بعد ما خرجتها من الثلاجة غادي نحاول نوضعها فوق سطح العمل وغنبدا في عملية التقطاع على شكل قطع صغيرة. وهنا كيف كتشوفوا معايا غنحاول نقطعها من الجوانب اول شيء باش نحصل على قطع متساوية. ومن بعد ما كملت عملية التقطاع غندوز لعملية التزيين. وهنا للإشارة بالنسبة لأصابع الشوفان أي لي باغطون تقدروا تتركوهم بدون تزيين يعني بالشوكولا فقط على حساب الرغبة. أنا هنا كيف كتشوفوا معايا اختاريت اللوز إيفيلي، جوز الهند، القرقاع والقليل من البيستاش وبديت في عملية التزيين كيف كتشوفوا معايا في الفيديو. وفي هذه الأثناء كيف كتشوفوا معايا غتكون وصفة اليوم وجدات اللي نتمناها صراحة تنال الإعجاب ديالكم. وصفة رائعة وبامتياز وسهلة في التحضير وبمكونات جد بسيطة وفي المتناول. وصفة اليوم تستحق التجربة لكونها وصفة مغذية وصحية وكتعطينا طاقة وحيوية خصوصا للأطفال وكذلك للكبار. وكالعادة كنتمنىكم توضعوا لايكات إذا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال وبتفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد وبالاشتراك في قناتي وقناتكم شهوة سعاد من قلب كندا. إلى الملتقى في وصفة جديدة وفي يوم جديد. أحبكم في الله.